الحياة من دون محبة ما إلى قيمة، لأن المحبة بتغير كل شيء. مرغوسينوس بيقول الواجب من دون محبة بيخليك تكون إنسان عنيف، والمسؤولية من دون محبة تجعل منك عديم الشفقة، والعدل من دون محبة بيخلي قلبك قاسي، والحقيقة من دون محبة تجعل منك ناقد وبتأذي. الذكاء من دون محبة بخليك تكون محتال، واللطف من دون محبة بخليك تكون خبيث، والنظام من دون محبة بيولد فيك عقل ضيق، والشرف من دون محبة بخليك إنسان متكبر، والتملك من دون محبة بخليك إنسان بخيل، والإيمان من دون محبة بخليك تكون إنسان متعصب. منشان هيك مع مارو أغسطينوس منقول المحبة بتغير كل شيء، بس بالأهم تكون المحبة موجودة بقلبي وبعقلي وبحياتي.